أهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست ملفات طبيب الموسم الخامس. في هذا الموسم نطرح أسئلة صحية وإنسانية اللي تلامس حياة الناس بشكل مباشر. أسئلة أحيانا تبدأ من تجربة وأحيانا من لحظة صعبة جدا، لكنها تفتح باب نفهم ونطمئن وباب أمل دايما يكون مفتوح. في حلقتنا اليوم موضوع عميق وحساس: التبرع بالأعضاء. كثير من الناس يربطوا التبرع بالأعضاء بلحظة الفقد، لكن هناك جانب آخر من القصة وهو الحلقة الواصلة. خلينا في هذه الحلقة نتحدث عن الواحد لما يكون عنده الأمل وأنبل صور العطاء، كيف يقرر أنه يترك أثر يمتد لسنوات طويلة بعد الرحيل. اليوم معنا دكتور رأفت الزاهد، مستشار زراعة الكبد والكلى في السعودي الألماني الصحية. أهلا وسهلا فيك دكتور. أهلا وسهلا بيك دينا ويعطيكم العافية. الله يعافيك. موضوع الحلقة تريكي جدا، حساس وجدا في مشاعر كبيرة. التبرع بالأعضاء يعني من أعظم الهبات، أني أنا بعطي جزء من جسمي، جزء أعطيه ولا لا. الفكرة من الأساس شوية مؤلمة، شوية داخلة في تفهم كبير، وهذا التفهم مطلوب في وقت حساس. الفكرة كيف نقدر نتقبلها؟ أولا شكرا على الاستضافة، وسعيد جدا بوجودي معكم التوضيح يمكن بعض المفاهيم في موضوع التبرع بالأعضاء، لأنه هو الحقيقة موضوع شائك وكبير، ويعتبر من يعني على قمة هرم العطاءات الطبية والاجتماعية، وفي له مداخل اجتماعية وشرعية وقانونية. فيعني إن شاء الله إني أكون مفيد بقدر المستطاع اليوم إن شاء الله في توصيل المعلومة بما يتناسب إن شاء الله مع الوضع العام. من هو الشخص اللي مؤهل إنه يتبرع؟ طيب، خلينا هنا نفصل في موضوع التبرع ما بين حاجتين مهمة جدا. أول حاجة في المتبرع الحي وفي المتبرع المتوفي. هذا له باثوي معين أو طريقة في التعامل، وهذا له طريقة في التعامل. المتبرع الحي طبعا لازم يكون بلغ السن القانوني، وهو فوق 18 سنة عندنا، وفي الأغلب إنه لا يتجاوز عمر 60 سنة، وطبعا يكون خالي من الأمراض تماما، إنسان صحي وسليم ولا يعاني من أي أمراض جينية أو أمراض مزمنة، أو عنده القابلية إنه هو وراثيا قد يحصل له بعض الأمراض المزمنة. يوضع هذا الاحتمال طبعا إنه قد. أيوة. نعم. في بعض الاستثناءات اللي تحصل مع المتبرع الحي، إنه يكون عدى مثلا سن 40. يعني بعد سن 40 بتفرق معانا في بعض الأمور المزمنة اللي هي مثلا زي السكر والضغط وبعض الأشياء هذه، لكن أقل من 40 بنكون لا restricted أكتر أو صارمين أكتر في اختيار المتبرع. المتوفي طبعا بيكون موافقات فقط، سواء موافقته هو قبل العملية أو موافقة أهله بعد يعني وفاته. بعد وفاته. خلينا يعني عشان نصنفهم، الشخص المتبرع لما يكون متوفى تكون الأعضاء المتبرع فيها تكون حيوية، يعني قلب كده، يعني تكون هذه الأعضاء صحيح. أما الحي لا، يعني يمكن أسهلها أو نعرفها الكلى يمكن. أوكي. بالنسبة للحي طبعا الأعضاء اللي هي لا تتنافى مع صحته العامة، يعني الكلى، الكبد، يعني هي هذه أكثر حاجتين بالنسبة للمتبرعين الأحياء. بالنسبة للمتوفي لا، خلاص بتاخذ، يعني في بعض الأوقات بيأخذ 9 أعضاء. يعني أنت متخيلة إنسان ربنا توفى الله يرحمه ويأجر أهله مثلا، بيكون سبب في علاج 9 أشخاص آخرين، هو شخص واحد. نعم. ليش؟ لأنه في هذه الحالة بتأخذ القلب والرئتين
الكليتين، الكبد، البنكرياس والأمعاء، وأحيانا القرنيات. نعم. طبعا في بعض المرضى يؤخذ نخاع العظم، يستخدم في بعض الأمور الأخرى. فيعني هو بيكون سبب، أو الله سبحانه وتعالى يجعله سبب في شفاء 9 مرضى آخرين مثلا. يعني طبعا حسب جودة العضو. يعني مش كل المتوفين نقدر ناخذ كل الأعضاء كل منهم. الأعضاء. أيوة، نعم. الأعضاء إنه في أعضاء قد تتلف أثناء عملية أو قبل عملية الوفاة أو حاجة زي كده. قبل عملية الوفاة، يعني زي إنه لما يكون حادث متوفى مثلا. هو طبعا إحنا هنا عندنا مم. في المملكة بناخذ اللي هم المتوفين دماغيا في نعم. الأغلب. نعم. في بعض الدول خارجيا بيأخذ اللي هو التوقف القلبي أو توقف النبض. إحنا هنا يعني بناخذ فقط المتبرع اللي هو متوفي دماغيا. المتوفي دماغيا هو بيكون في الأغلب قبل ما يعني تتم عملية الموافقات والإجراءات القانونية وكذا، بيكون في العناية المركزة، فبيكون على الأجهزة، فبيتم حفظ ومعالجة الأعضاء الأخرى. يعني حتى لو في أعضاء تأثرت زي الكلى والكبد وكذا تتم معالجتها قبل عملية التبرع. يتم معالجة الفترة الزمنية على العضو أو صلاحية العضو. نحن قلنا عندنا في السعودية يكون متوفى دماغيا، يعني تقريبا الأعضاء تكون سليمة أو أيوة. جودتها أقدر صحيح. يعني أتحكم. ولكن مسألة النقل، أنا نقلت من هنا لهنا، هل في فترة زمنية أكون سريع صحيح، نعم، فيها أيوة، ولا لا؟ أكيد كل عضو له فترة صلاحية إنه يبقى خارج الجسم. طبعا هو بيكون في الثلج وفي في حافظات خاصة، والآن في بعض الأجهزة اللي هي تحفظ حتى سريان السوائل داخل العضو. زي الكلى مثلا، في الآن ممكن تشبك في جهاز يعمل لها دورة زي تشابه الدورة الدموية بسائل معين، بحيث أن هي تحافظ على الخلايا حقتها ما تتجمد في الثلج. فإذا الجهاز هذا موجود، مثلا الكلية ممكن تستخدم إلى بعد 12-24 ساعة. الكبد لا، مثلا 6 ساعات، القلب 6 ساعات، فتختلف على حسب الأعضاء. العضو. أيوة، نعم. في أعضاء يعني، بس هو طبعا the sooner the better. طبعا. أيوة، أكيد. يعني قد ما حاولنا نسرع في نقل العضو تكون النتيجة بإذن الله أفضل. مو كثير نلقي الضوء على مسألة زراعة الأعضاء، يعني زراعة كبد، زراعة كلى، نسمع عنها بس بنشوفها في الأفلام، فدائما عندنا مفاهيم خاطئة. فيعني نبغى في هذه الحلقة نحاول قدر المستطاع نصلح هذه المفاهيم. نشوفهم يجروا في المستشفى في الأفلام ماخذين البوكس معاهم والطيارة تطير، ويعني يكون صعب م. الموضوع برا. نحن كيف التصور، كيف يكون، كيف الإجراء يتم، الفريقين. أنا عندي فريقين دحين عشان ننقل الأعضاء، يعني توفى دماغيا قررنا ناخذ منه الأعضاء في موافقة، الرحلة كاملة كيف تتم؟ الرحلة. طيب هو خلينا بس، لأنه أنا دائما لما أشوف في الأفلام الأفلام. الحقيقة، نعم. أيوة، طبعا الأفلام بيكون فيها exaggeration يعني في مم. العادة، مم. عشان الحبكة الدرامية نعم. والأشياء. لكن في أرض الواقع الحقيقة إحنا لا نقل سرعة، أو نحاول إنه إحنا المواضيع هذه تتم بسرعة. لأنه زي ما قلت لك العضو له فترة ونبغى ننقله. أحيانا هنا في المملكة أحيانا يتم نقل العضو من مدينة لمدينة، وليس من مستشفى لمستشفى داخل المدينة. فهي الحقيقة شوفي، هي منظومة جبارة بصراحة. يعني هي منظومة جبارة ما بين يعني أو تحت رعاية المركز السعودي لزراعة الأعضاء، هو اللي يعتبر المنظم الرئيسي لعمليات الزراعة في المملكة، وسواء الأحياء أو المتوفين. فهي الدورة مثلا إنه الآن المستشفى الفلاني في المكان الفلاني أو في المدينة الفلانية في العناية المركزة تم تشخيص حالة وفاة دماغية، يتم تبليغ المركز السعودي لزراعة الأعضاء إنه في عندنا الحالة الفلانية تم تشخيصها. طبعا التشخيص هذا بيتم بإجراءات جدا صارمة، وإجراءات ومواصفات ويعني معينة، وبأكثر من دكتور، لأنه عشان يصلوا إلى التشخيص هذا. المركز السعودي طبعا عنده الإجراءات الأخرى، بأنه هو بيرسل اللي هم الفريق اللي يحاول يتواصل مع الأهل عشان عملية التبرع وإلى آخره. إذا تمت الموافقة
وأخذوا الموافقة الخطية من الأهل بالتبرع. وهنا المرحلة اللي يمكن أنت لما يعني بتقولي تكون حزن مع القرار شوي صعب. أيوة. القرار صعب. أكيد ما هي حاجة يعني سهلة، ولها ناس مدربين نفسيا واجتماعيا، ولها طريقة ولها يعني هي فن في الخطاب أو في الحوار، في توصيل المعلومة. لأنه يعني صح واحد تو ميت له واحد وواحد يجي يقول له، ولكن هي ترى الحوار قد ياخذ أكثر من مرة. يعني ممكن يرفض المرة الأولى ممكن نوصل لمرحلة الإقناع، يعني مش أحاول إقناع، أقنعه. مش الإقناع، هي ال- التوضيح. نعم. التوضيح وإيصال معلومة قد تكون غائبة عن الشخص اللي يبغى ياخذ الموافقة وقتها أو يوافق، مع المشاعر اللي عنده. المشاعر لما تهدى شوية يمكن المخ يبدأ يشتغل بمنطقية. يبدأ يصير ممكن منطقي أكثر يعني. فهنا تكون الحوار يمكن أكثر من مرة، وطبعا ما في أي نوع من أنواع الضغط أو لا، هو اختياري بحت يعني. إذا تمت الموافقة وأخذت، ترسل المعلومات للمراكز حقة الزراعة. طبعا لهم ترتيبات معينة وتنظيمية برضو عن طريق المركز السعودي. بعد كده المركز نفسه بياخذ معلومات المتبرع ويطابقها مع المرضى اللي عنده. ففي كل مرة مثلا بيجي 4 أو 5 يبغوا يزرعوا، اللي هم على القوائم حقة المتوفين، وبناخذ دم ونرسل الدم هذا والمطابقة مع 4 أو 5 هذا، فنشوف مين اللي حيطابق معه. ويعني حسب برضو كرايتيريا معينة أو مواصفات معينة اللي تجي على المطابقة، على الوضع الطبي، الوضع الصحي حق الزارع، يتم اختيار واحد من هدول 4 مثلا أو 3 اللي متوفرين حسب فصيلة الدم، وتم الزراعة. خلاص الآن إحنا يطلع فريق يروح يسوي العملية هناك ويأخذ الأعضاء ويتم نقلها وتوزيعها على المستشفيات. طيب المرحلة التريكي هذه اللي صعبة، أنا عشان أخذ هذه الموافقة ما هو الذي يتم توضيحه لصاحب الموافقة، عشان والله أنا أقدر أخذ الموافقة من ولي أمر الشخص المتوفي أو ذويه أو غيرهم منها، يكون دائما عنده تصور معين بكل بساطة. أنا حتاخذ يعني حتفتح، يعني ما حتقفل، يعني حتاخذ قرنية، لا يعني أنا ما أبغى كمان أخذ الفقيد بطريقة مشوهة. يمكن هذا كمان سبب من الأسباب. صحيح. أيوة. ما الإيضاحات اللي ممكن أعطيها هي؟ في بعض الموافقات تيجي محدودة، تأخذوا العضو الفلاني أو العضو الفلاني، ما يسمح الأهل بأخذ جميع الأعضاء. وفي موافقات لا، مفتوحة خلاص. يعني أنا مثلا يعني في سيرتي وفي في السنوات السابقة في أكثر من مرة إنه يجينا إنه يأخذ مثلا فقط الكلى أو الكلى والكبد، لا تأخذوا القرنية، لا تأخذوا القلب، لا تأخذوا الرئة، لا يعني. فهم يقدروا يحددوا إيش الأعضاء اللي يمكن يتبرعوا فيها. هل تسألوا الأسباب ليش حدد ولا لا؟ طيب خليني أوضح هنا نقطة مرة مهمة. أنا كجراح في الأغلب أنا ما لي علاقة في أهل ما في تواصل ما مباشر. في تواصل مباشر ما بين فريق الجراحي وما بين الأهل. دائما في ناس تانيين من المركز السعودي هم وظيفتهم المناقشات هذه. فإحنا كجراحين مثلا ما نتقابل مع أهل المرضى، فلكن بتوصلنا الأوراق والنتائج فقط. فأنا عشان كده ما أقدر يمكن أجابك إنه أيوة ليش بندخل إحنا في نقاشات. في نقاشات إحنا هذه. نتعامل مع أهل المتبرع الحي. نعم صح. لكن المتوفي لازم. طيب قبل لا نختم موضوع المتوفي وننتقل إلى الحي، الشخص المتوفى أهله أو ذويه قرروا أنه ما عندهم مشكلة جميع الأعضاء أن تتبرع فيها. لقينا الحالات بس ما لقينا كل الحالات، يعني لقينا أنه أوكي حناخد منه القلب، في مريض يحتاج نحتاج الكلى أو نحتاج فص من الكبد،
ما نحتاج القرنية، إيش ينعمل فيها؟ هو تبرع فيها، صارت عندكم، هل تخزن تجمد ولا لا لا، خلاص؟ في بنك للقرنيات، هذا واحد. اثنين، يعني في الأغلب ما في إنه لا يوجد. بالأغلبية إنه ما لا يوجد. الله يديم علينا وعليكم آمين الصحة يا رب. والعافية. آمين. المرضى يعني موجودين. يعني تكاد تكون منعدمة كلمة لا يوجد من أحد يحتاج، ما يستفيد أحد يستفيد من من العضو، هذا العضو. سواء نعم. في الكبد، سواء في الكلى، سواء في القلب، سواء في الرئة، سواء في كله يعني. وقد يمكن تكون النسب أقل، يعني مثلا أعلاها في الكلى، يجي بعدها الكبد، بعدين القلب، بعدين مثلا الرئة، أقلها الأمعاء، البنكرياس. الآن مرضى السكري اللي هو الأولي أو التايب 1 اللي هو يسميه، هذا بيحتاجوا أحيانا زراعة البنكرياس. فموجودين يعني. الحمد لله. الله يديم علينا الحمد وعليكم لله. الصحة. الحمد أيوة. لله. الحمد لله. خلينا ننتقل للمتبرع الحي. دائما المريض لما يكون أنا والله محتاجة كلى، محتاجة، أول من يتبرع ذوي المريض، أهل المريض. يمكن ننتقل في المرحلة الأخرى إذا لقينا أحد من، يعني ما لقينا أحد من أهل المريض تنطبق عليه المواصفات، ننتقل إلى التبرع. هل هناك قواعد في أولوية؟ كيف تتم طيب، العملية؟ إذا تسمحي لي دينا، قبل بس ما أروح لهذا، لأنه في جزئية مهمة يمكن لسه إحنا ما ذكرناها بالنسبة للمتبرع المتوفي، وهذا موضوع دائما يسأل يعني. هل الموافقة حقت المتبرع تلزم أهله بالتبرع أو لا بعد هذه الوفاة؟ نقطة أخرى. نعم. نعم. طبعا هنا أحب أوضح نقطة مهمة جدا، إنه موافقة أو توقيع، يعني واحد سجل اسمه إنه هو يبغى يتبرع بالأعضاء، والله سبحانه وتعالى انتهى عمره وتوفى، توفاه الله، هذه الموافقة غير إلزامية، هذه فقط إعلامية للأهل. لأنه كان في السابق مثلا أحد الأمور إنه الأهل يجي يقولوا أنا ما كنت أعرف هو يبغى يتبرع ولا لا، أنا ما أقدر أخذ قرار عنه. طيب عندي موافقة منه. خلاص أوكي. الآن في صارت الموافقة. طيب أنا كأهل المريض أو المتوفي، أنا عارف الآن إنه هو كان أو يبغى يتبرع بأعضائه. هذا أعطاني جزء من الواقع، لكن ستيل أو لسه ما زال القرار في يد الورثة أو الوصي. يعني ممكن ما يتم. برضه ممكن يقول لا ما أبغى أتبرع، فيتم الأخذ برأي الوصي. فعشان كده هي فكرة أو دعم فكرة تسجيل الرغبة في التبرع بالأعضاء هي فقط لمساعدة الأهل على اتخاذ القرار في الأوقات الصعبة، وليس إلزامية عليهم. يعني واحد راح يتبرع مش إلزامي على الوصي أو على اللي حيقرر إنه لا بدام هو وافق إيوه لا لا. هي في النهاية هو كان عنده الرغبة، لكن ستيل هذا موضوع جدا مهم، إنه هو القرار ما زال في يد صح. الأهل. نعم. نعم. هذا فعلا يعني إنساني جدا، لأنه أنا براعي هذول هم اللي عايشين، هم اللي بالضبط. حيتألموا. هم أيوة اللي حيتألموا. صحيح. طيب نرجع لنقطة التبرع. ما أيوة لقينا المرحلة، ما لقينا في الأهل أو ذوي الشخص اللي حابين يتبرعوا، ما لقينا المناسب له. صحيح. سواء كان والله ما تم لنا، سواء الدم، سواء لا في أمراض، لا كبير في السن ما نقدر، فنروح للمرحلة الأخرى. الرحلة كيف تمشي؟ طبعا يفضل دائما بالنسبة للمتبرعين الأحياء، وهي النتائج الأفضل. يعني حتى إحنا دائما لما نيجي نحسب في الطب المبني على البراهين، المدة الافتراضية للعضو إنه يعيش أطول من المتبرع الحي عن المتوفي. أوكي، يعني إذا جينا مثلا للكلى، نقول إنه العمر الافتراضي للكلية من المتبرع الحي ما بين 15 إلى مثلا 10 15 إلى 20 سنة، بينما في المتوفي مثلا من 5 إلى 10 سنوات. أوكي. طيب أقل. أقل. طبعا الأفضل بتكون من المتبرع القريب، لأنه بيحمل في الأغلب على نفس الأقل نفس الجينات. الجينات، أو على الأقل 50% مثلا من شريط DNA حق إذا كانوا نعم. أخوان أو الجين الأب والأم. الأنسجة ممكن. أيوة الأنسجة اللي هي DNA اللي هو الشريط الوراثي. طيب ما لقينا شخص
أولاده صغار. احنا قلنا السن القانوني 18 وبوف، أو رجل يبغى يتبرع لزوجته بس عمره فوق 60 فما يقدر وما عندهم أولاد. في هذه الحالة يؤخذ بالنال أو الغير أقارب، صديق، يعني الدرجة الثانية خلينا نقول، مش من الدرجة الثانية اللي هم أقارب. أقرب، أي أعمام، أولاد. الدرجات تعطى للأقارب. قريب من الدرجة الأولى أخويا، يعني الأخ والأب والأم. الدرجة الثانية ولد العم، بنت الخال، أو الخال، العمة، زي كده. الدرجة الثالثة يعني بنبعد، لكن إحنا في النهاية ما زلنا عيلة واحدة. طيب، فهي الدرجة الأولى، الثانية، الثالثة، هذه كلها درجات ما تكون من ضمن العائلة نفسها. طيب، لنفرض أن أنا خرجت من العائلة تماما، جاري يبغى يتبرع لي، صديقي أنا أعرفه من زمان هنا لا، ندخل في تصنيف آخر اللي هو المتبرع الحي غير القريب. طيب، هنا بيؤخذ به، لكن له يعني كيف أصيغها، له اتجاه شوية يختلف عن القريب. نعم، بروتوكول مختلف. أيوة. بالنسبة للفحوصات والمطابقات والأشياء الطبية هذه كلها هي نفس الشيء. إيش اللي يفرق ما بين القريب والغير قريب؟ إنه قبل عملية الزراعة في خطوة إضافية للغير القريب، وهي عبارة عن لجنة يسموها لجنة الأخلاقيات الخاصة بالزراعة أو الخاصة بالمتبرع. هذه لجنة تشكل من المستشفى، ما يكون فيها أطباء لا من الكلى، يعني ما فيها أطباء زراعة. أوكي، هذه لجنة تكون من 5-6 أشخاص على أعلى مستويات، مثلا من المستشفى ناس ذوي خبرة، منهم يكون مثلا طبيب نفسي، أخصائي اجتماعي، قانوني، شخص قانوني، طبعا أحد من الإدارة التنفيذية أو من ينوب عنه، وطبيب ليس له علاقة بالزراعة. هذه اللجنة تتقابل مع المتبرع. عفوا، بس طبيب ما أي تخصص؟ أي تخصص مختلف. أيوة. ليش طبيب متخصص؟ يعني هو في النهاية الطبيب هو طبيب، يعني الطبيب يقدر يشوف التحاليل ويقدر يشوف كده ويعرف، يعني حتى لو ما كان طبيب زراعة. صحيح. أيوة. فهو يشوف من الناحية برضو الطبية، يعني هل هو يقيس الموضوع معه. طبعا هو ما بتوصل للجنة إلا هو بيكون طبعا التحاليل والأشياء كلها سليمة، يعني هو ما بيوصل للمرحلة هذه إلا بعد ما يتم التأكد إنه هو قابل التطابق والأنسجة والتشريح حق مثلا العضو، توزيع الشرايين والأوردة كله مقبول. ففي هذه الحالة يروح للجنة. اللجنة هذه تتقابل مع المتبرع على مرتين بفترتين مختلفة، طبعا لهم طريقتهم في النقاش، احنا ما لنا علاقة في اللجنة هذه اللجنة في النهاية هي تخلص إلى إنه هل هو هذا الشخص ينفع إنه هو يتبرع أو لا، سواء اجتماعيا أو نفسيا أو يعني لأي سبب من الأسباب اللي هم عندهم طبعا يكون، فإما إيوة أو لا. قالوا إيوة، بيرسل من اللجنة إلى المركز السعودي لزراعة الأعضاء التقرير. المركز السعودي بيراجع التقرير هذا، إذا اعتمد يقوم يرسل لنا إحنا، يقول تمت الموافقة، توكلوا على الله وسووا العملية. في القريب ما في الجزئية هذه فقط، الجزئية الأخيرة هذه في المتبرع القريب ما هي موجودة. خلاص المتبرع القريب الأخ ولا نعم، الأب ولا كذا، خلاص أيوة مباشرة. الشريط الجيني زي ما قلت هو أيوة. هو الفيصل. ما هو إحنا لما نقول قريب وغير قريب هو الشريط الجيني. هو الشريط الجيني. أيوة. نعم. طيب دكتور، التبرع أنا حي وأنا قررت هتبرع، الشروط زي ما حضرتك ذكرتها مناسبة وجميل وكل الأمور تمام. ما بعد التبرع مرحلة أخرى ومختلفة كمان. نعم. طيب خلينا نصل هنا نقول إنه الهدف من التبرع أو متى تكون عملية التبرع مقبولة طبيا، إذا كان هناك فائدة للي حيزرع
وعدم وجود مشكلة للمتبرع وخطر أو خطر على المتبرع. للمتبرع. نعم. إذا اجتمعت هذه الحاجتين تتم العملية. إذا أي واحدة منهم لم تتوازن مع الأخرى فعملية الزراعة تتوقف في أي مرحلة من مراحل الاستعداد ما قبل الزراعة. بالأدلة والبراهين وبالعمر يعني عمليات الزراعة تقريبا بدأت من الستينيات إلى الآن لم يسجل أخطار على المتبرعين بعد عملية التبرع، إنها حصلت بسبب عملية التبرع. بمعنى أنه الإنسان المتبرع والغير متبرع عندهم نفس النسبة بأنه يصاب بأي نوع من أورام من أنواع الأمراض اللي ممكن تؤثر على هذا العضو في المستقبل. عملية خلينا أقول مثلا الكلى، كيف بدأت عمليات الكلى أو عمليات الزراعة؟ لما اخترعت الأشعات وبدأوا يعملوا أشعات أو يدخلوا أحيانا يسووا عمليات، وجدوا أنه في ناس أعمارهم كبيرة 40 50 يعني 30 إن شاء الله حتى 10 سنين ما في غير كلية واحدة مثلا. أوكي. اللي هي قادر يعيش. أي طب يعني طب هذا عايش بكلية، طب فين الثانية؟ ما خلقت من الله سبحانه وتعالى، عايش بكلية واحدة، اتولد بكلية واحدة. فالفكرة بدأت إنه إذا هي الكلية واحدة عيشته 60 سنة ولا 70 سنة طبيعي، طب معناته الكلية الثانية ممكن يكون لها جزئية يعني غير إنها هي فقط تشتغل في جسم الإنسان هذا. مع الوقت والدراسات وإلى آخره وجدوا إنه كل كلية تشتغل ب50% فقط من الفانكشن حقتها في جسم الإنسان الطبيعي، 50 و50 توصل إلى 100. في جسم الإنسان يقدر يتعايش حتى مع 70% يعتبر طبيعي، 60% يعتبر طبيعي، 50% يعتبر طبيعي، ما يحتاج. ما لكن أحتاج أوصل 100. هو 100% هي يعني زي لما هي مصنعية تقدر تشغليها ب100 عامل أو ب70 عامل، يعني هي أفضل. الإنتاجية أيوة نفسها. يعني الأفضل أو فالأفضل. أي أفضلية بس مش معناته إنه أنا 70 ولا 80% ولا 75 أنا ضريت لا، هو بيعيش طبيعي أطول. على فكرة في دراسة قديمة يعني شوية، لكن أطول مدة تم فيها تتبع متبرع بالكلى كانت 30 سنة وكان طبيعي. وكان طبيعي جدا. يعني طبعا يعني خلاص لما أنت بعد 30 سنة لو جاله مشكلة في الكلية الثانية يعني هذه ما هي بسبب التبرع، لا، يكون خلاص هذه عامل خلاص العمر. العمر عامل مشاكل العمر. أخرى. خليني برضو هنا أوضح نقطة مثلا عشان نقول النسبة واحدة ويكون الكلام واضح أكتر. السكر لما بيجي للإنسان ولا قدر الله بيعمل له فشل في الكلى، هل هو بيعمل له فشل في كلية واحدة ولا في الاثنين؟ في الاثنين. الضغط بيعمل فشل في الكليتين، الأمراض المناعية بتعمل فشل في الكليتين. الأمراض المزمنة في الأغلب بتكون أمراض أو systematic disease اللي احنا نقول اللي هي بتمشي في الدم. لما تكون المشكلة ماشية في الدم فهي بتوزع على جميع الاتجاهات فبتروح على جميع الأعضاء. فلما الشخص مثلا يقول لك طب أنا لو تبرعت وجاني السكر، أوكي ممكن يجيك السكر، لكن إحنا نرجع لنقطة إنه مثلا بنشوف هل أنت عندك عامل إنه يجيك السكر ولا لا. طبعا إحنا ما نضمن 100% إنه حيجي ولا لا، ولكن أنت نسبة يجيك السكر أقل من غيرك عشان والله وراثة مثلا. بالفحوصات اللي عملنا لك هي والتاريخ المرضي في العائلة وعمرك مثلا لو أنت فوق 35 40، يعني في الأغلب إذا ما جاك السكر على 40 ممكن ما يجي إلا بعد 50 أو أكثر. أوكي. ناو الفكرة إنه أنا تبرعت بعد 10 سنين جاني السكر، إذا أنا حافظت عليه كأني أنا بحافظ على كليتيني لو إنها موجودة، ولو ما حافظت عليه أخسر الكلية الثانية. بس مش معناته لأنه حتى لو أنا ما حافظت عليه وعندي الكليتين حخسر الكليتين لو أنا ماني متبرع. هنا هذا اللي أقصده لما نقول إنه النسبة هي نفسها سواء كليتين أو كلية. ففي الأغلب إحنا حريصين على المتبرع حرص شديد جدا. خليني أوضح إنه اللي حيزرع إنسان الله سبحانه وتعالى ابتلاه بالمرض وهو مريض
وبيغسل وبيعاني ويبغى يتعالج. لكن المتبرع إنسان طبيعي ما عمره دخل مستشفى. نعم. يعني في الأغلب بيكون أول مرة يدخل فيها المستشفى بيكون عشان فحوصات ما قبل التبرع بالأعضاء. فهذا إنسان إحنا حريصين إنه ما يتحول من إنسان متبرع إلى مريض. وفي فرق ما بين كلمة متبرع ومريض. إحنا الآن أنا مثلا أنا ما أقول على المتبرع مريض، أنا أقول متبرع وأكتب دونر، أو متبرع ما أكتب المريض الفلاني، أكتب المتبرع الفلاني، لأنه ما هو مريض. لو كان مريض ما ينفع يتبرع. نعم نعم. يعني يعني بالعربي. عشان نكون واضحين، عشان نكون يعني واضحين، لو طلع يعني في عنده أي شيء ما ينفع يتبرع خلاص. جميل. أنا الحمد لله الأمور تمام، طلع المتبرع سليم، أموره طيبة المتبرع. هل في نمط حياة لازم يمشي فيها ولا يعيش حياته عادي وطبيعي عشان تفاديا لي ممكن يصير كده وممكن يصير كده؟ حيعيش حياته طبيعي جدا. ودائما نقول لهم اللي ننصح به المتبرع بعد عمليات التبرع هي نفس النصائح العامة اللي انت بتوجهيها لأي إنسان آخر. حافظ على السكر، حافظ على الضغط، حافظ على السكر، حافظ على الضغط، حافظ لا تدخن، لا تعمل اعمل رياضة، قلل المشروبات الصودا شوية، بمعنى لا ضرر ولا ضرار. لا تحرم نفسك من شيء، ما هو محروم من حاجة، ولكن عيش بالشكل الطبيعي يعني. فهي في النهاية النصيحة نفسها للمتبرع. طبعا المتبرع خليني أقول إنه هو بياخد فترة ما بعد العملية، في النهاية عملية كبيرة، فهو بياخد له 2 إلى 3 أسابيع أحيانا شهر، بيكون في مرحلة التعافي من العملية كعملية. يعني الجرح، ألم الجرح، مثلا خلينا نقول في الكلى اللي هي الفترة اللي تحتاجها الكلية الثانية عشان تبدأ التعويض اللي يتم نتيجة إنه فجأة راح 50% من القوة التشغيلية مثلا. الكبد ألين يأخذ الوقت الكافي إنه يرجع ينمو الجزء اللي هو مثلا استؤصل، إذا كان الاستئصال في المتبرعين الأحياء. طبعا إحنا بناخد فص فقط، يعني الكبد فص يعني فصين، أيوة بناخد نصها يعني إذا كان حي. إذا كان متوفي لا، أحيانا يعني في المتوفي بتأخذ كلها، لكن في الحي بيأخذ جزء منها. في المتوفي بتأخذ كلها، بتتوزع على مريضين، ممكن على مريض أو على مريض، أو على مريضين. نعم. حسب حجم الكلى، لها علاقة بحجم اللي حيزرع. نعم نعم. يعني غير الكلى. نعم. طيب خلينا نقول الزراعة يمكن آخر ستيج في مثلا الكلى، لو نتكلم عن الكلى يمكن لأنها الأكثر شيوعا. يعني آخر ستيج هنا وصلنا لمرحلة أنه لا حنتبرع، ولكن هل نراعي سن المريض وليس المتبرع؟ المريض نراعي سن المريض ونقول لا ما في، حتى الزراعة ما حتصلح معاه ولا لا؟ أكثر من سنه أنا أراجع البيولوجيكال ايج اللي هو العمر الحيوي للمريض. بمعنى ممكن أنا يجيني مريض عمره 70 سنة لنفرض، لكن لما أنا أشوفه الآن أمامي أنا أحس إنه هو عمره 50 سنة أو 45 سنة. بمعنى صحيا هو كويس وبيمشي ويتحرك ويروح ويجي ولكن عنده مشكلة واحدة اللي هي مثلا الكلى. عمره 70 سنة. وعمره 70 سنة وعنده طبعا الكلى. هي أو بيغسل، يعني عنده الفشل الكلوي. وممكن العكس، في بعض الناس المرض أجارنا الله وإياكم يأثر عليهم صحيا، يدهكوا المرض. يعني صحيح. عمره يكون شباب صغير لكن بيكون شكله أكبر من سنه، منهك. الغسيل هو علاج، ولكن علاج متعب. الربطة على الجهاز والأحيانا بعض المضاعفات اللي تحصل مع الغسيل الدموي ولا حتى البريتوني اللي هو الحين مثلا الآن في البريتوني. نعم. إلا ما تحصل بعض المضاعفات وتتأثر الشرايين والأوردة وإلى آخره. نرجع لنقطة إنه العمر الحيوي هو اللي بيخلينا أحيانا، هذا أحد الأشياء. الشيء الثاني في ممكن يجيني إنسان أقول له أنا ما أقدر أزرع لك، أنت يعني إذا لم أفيدك فلن أضرك. لن أضرك. القاعدة إذا أنا لن أفيدك فأنا لن أضرك.
دكتور، يعني نحن لما بنتكلم عن في السوشيال ميديا بتجينا هذه الأسئلة الكثير. أي أكثر تبرعا أو أنتوا استفدتوا من أعضاء من المتبرعين الأحياء أو المتبرعين اللي توفاهم الله؟ والله سؤالك هذا فعلا حلو. إحنا الحمد لله ما زلنا في مجتمع العلاقات الأسرية فيه قوية جدا بحكم صلة الرحم والعقيدة يعني حقتنا. فإحنا نعتبر من المجتمعات اللي الأقارب والأهل حريصين على ذويهم لما يكون عندهم القدرة على التبرع في الأعضاء اللي يقدروا يتبرعوا فيهم. نعم طبعا أكيد. أو هم أحياء، اللي إحنا خلينا نتكلم على الكلى والكبد. يعني الحقيقة النسبة كبيرة جدا الفرق بيناتهم. يعني إحنا عندنا نسبة المتبرعين الأحياء بالنسبة للكلى والكبد أعلى بكثير من المتوفين. من المتوفين. أي، بينما في دول أخرى يعني يمكن 70% من المتوفين و30% من الأقارب أو لأنه يمكن في تفكك اجتماعي. يمكن أيوه. أيوة، يمكن هذه فالحمد النقطة. لله هذه من الأمور اللي إحنا يعني نسأل الله عز وجل إنه يديم علينا الترابط الأسري هذا والعلاقات نعم. هذه. دكتور، خلينا نروح للعملية. غرفة العمليات دائما هي المخيف وهي مصدر الخوف يمكن الأكبر، وبعدين يعني غير أنها مصدر الخوف الأكبر فيها حالة إنسانية وعاطفية. أنت كدكتور أنت بتتكلم في جهتين مختلفة، أنت عارف هذا متبرع، أنت عارف هذا مريض، تمام. ما هي المضاعفات اللي ممكن تكون موجودة في غرفة العمليات؟ سؤال مرة مهم يا دينا. طبعا من باب دائما الشفافية وحق المريض إنه هو يعرف إنه زي ما هو ممكن إنه يعني يؤدي عمل إنساني كبير جدا بما يخص المتبرع، والزارع برضو داخل يسوي عملية من أكبر العمليات اللي هي يعني ممكن يتعرض لها أي إنسان، عمليات الزراعة. طبعا مما لا شك فيه إنه أي عملية لا يمكن لأي طبيب إنه هو يقول ما فيها مضاعفات أو قد لا تحصل مضاعفات 100%. 100% غير واردة في الطب علميا، 100% غير واردة، ولكن الاحتياطات دائما بتكون عالية جدا، الخبرة موجودة تحسبا لأي مضاعفات. بهذا وهناك الخبرة للتعامل مع المضاعفات لو حصلت. جسم الإنسان يختلف من شخص لآخر. أنا سئلت إنه ما هي أصعب عملية أنت سويتها؟ فكانت إجابتي إنه أنا كل عملية أدخلها هي بالنسبة لي هذه أصعب عملية، بصرف النظر إن شاء الله أنا مسوي مئات قبلها يعني لكن أنا الآن داخل العملية هذا إنسان جديد وهذا إنسان جديد، هذا متبرع جديد وهذا زارع جديد. الخطوات نفسها، العملية نفسها عملناها قبل كده، ولكن جسم الإنسان ما هو نفسه. تقبل جسم الإنسان للعضو الجديد حتى للعضو بعد العملية ما هو نفسه، بكل الاحتياطات اللي ممكن تؤخذ، إلا قد يحصل. الحمد لله إحنا يعني مع الخبرة الآن، وكون أنه الزراعة أصبحت من التخصصات الدقيقة اللي بتدرس على حدة بعد البرامج الرئيسية كالجراحة العامة أو المسالك بالنسبة للكلى، الكبد بعد الجراحة العامة، صار في ناس متخصصين في عمليات الزراعة، لا تخصصهم الدقيق، يعني فقط هو شغله إنه يعمل عمليات الزراعة هذه ومتابعة المرضى هذول، سواء الباطنية أو الجراح. يعني لأنه دائما الزراعة ترى فيها جزء باطني وجزء جراحي. حنجي لمين التخصصات اللي تكون معك. نعم. العملية هذه كل ما زاد عدد العمليات اللي الطبيب بيعملها بيبدأ يصير عنده مهارة أكبر، قدرة على التعامل مع المضاعفات أكثر، نسب النجاح تعدت 95% بالنسبة لعمليات الكلى، اللي هي مثلا نجاح العملية أو بقاء العضو لمدة سنة بعد العملية فوق 95%. لكن
يعني خليني أوضح. أنا لما أقول 1% مثلا أو 3%، النسبة بسيطة جدا، لكن أنا لا أعلم من هو 3% هذول من 100 شخص. فأنا قد أصل إلى 97 واحد والحمد لله كلهم سليمين. 98 صارت مع المضاعفات، مش بمعنى إنه كان في أي حاجة، لا، هو تقبل جسمه الأوضاع لكن يعني عشان لا كمان نخوف الناس، لا، هي كعملية زي أي عملية فيها مضاعفات قد تحصل، ولكن الحمد لله القدرة على التجاوب معها والتعامل معها موجود برضه. نعم. غرفة العمليات دائما نشوف يعني في المسلسلات والأفلام، وأيضا يعني على الطبيعة دائما هي كالخلية شغالة، كل واحد له دور وبطريقة تخوف، يعني بطريقة منظمة جدا. ولكن من هي التخصصات اللي داخلة معك في العملية؟ يعني حضرتك زراعة، ولكن هل يختلف التخصص على حسب العضو ولا لا؟ بالنسبة لا كعملية، داخل غرفة العمليات، الفريق غالبا هم يعني بيكون الفريق الجراحي، فريق التخدير، والتمريض. هذول الثلاثة اللي بيكونوا موجودين في العمليات. وخارج العملية في خارج تخصص العمليات مم. طبعا بيكون هي العملية خارج غرفة العمليات، في التنويم أو في الإجراءات ما قبل العملية أو المتابعات بعدها، لا، بيكون في فريق الزراعة اللي ينقسم إلى فريق طبي وفريق جراحي. ففي أمور لا خلاص، يعني المتابعات الرئيسية، الأدوية المناعية، المدري هذه دائما تكون من تخصص الفريق الطبي، اللي هو خليني أوضح، أنا جراح زراعة كلى، في طبيب زراعة كلى، طبيب زراعة كلى، أنا جراح زراعة كلى. ففي باطني وفي جراح. طبعا الفريق يعني عشان لا بس إنه أظلم أحد أو أنسى أحد، عفوا، مش بس أنا الجراح والطبيب الباطني، لا لا، هي منظومة متكاملة. ترى it's really يعني حاجة. أنت عندك الباطنية، عندك الجراحة، إن شاء الله ما أنسى أحد، عندك التمريض، عندك التخدير، عندك المختبرات، عندك الخدمة الاجتماعية، عندك التثقيف الصحي، الصيدلية. أتمنى إني ما نسيت. لا، الأمور تمام، الأمور تمام، يسامحونا الباقيين. والله يعني مع اعتذاري، بس أنت متخيلة؟ لا لا لا، بالنسبة للزراعة الموضوع كبير جدا. يعني أنت حتى الزراعة أنت ما تقدر في أي مستشفى تعمليها، لازم يكون عندك المستشفى هذا مؤهل للزراعة بمواصفات معينة، بإشراف المركز السعودي، بياخذ بفريق معين، بفريق طبي. فريق ذو خبرة، وخصوصا لما تجي على الجزئية اللي هي المتابعة مع المريض سواء الباطني أو الجراح. يعني بيكونوا ذوي خبرة ولهم باع طويل في عملية الزراعة دكتور رأفت، أكيد في حالة لمستك، يعني حالة ما تنسى. في النطاق العام يمكن المواقف أحيانا تكون مؤثرة ومفرحة. يعني مثلا تخيلي لما أنا يعني أكون جالس ويجوني مثلا 3-4 أخوان بيتضاربوا مع بعض، كل واحد يبغى يكون هو المتبرع لوالده أو والدته مثلا أو أخته أو هنا الفيصل يكون لا خلاص، التحاليل. طبعا الفيصل في التحاليل. التحاليل، المطابقات. خلينا نقول إذا إحنا مثلا تساووا في المطابقات، تساووا في التحاليل، تساووا ناخذ الأكبر سنًا، نرجع لنقطة، أقول لك كل ما كبر كل ما تكون الفرص الصحيح. أفضل، بالنسبة لأنه هو يكون أبعد عن بعض المشاكل الصحية اللي قد تأتي في سن معين. يعني في عندي كانوا أخوين، كل واحد ما يقول للتاني متى مواعيد التحاليل، عشان ما عشان يجوا. يجي التاني يسوي التحاليل، فنسأل عن هذا يقول له مشغول، وبعدين هذا يجي في وقت تاني يقول لا هذا. طيب يا جماعة، لا، قلت لهم تعالوا انتوا الاثنين واجلسوا معايا نتكلم ونتكلم، ويعني تحصل يعني
ترى هذا دليل على الترابط اللي موجود. يعني هذه من الأشياء اللي أنا هذا اللي نحمد ربنا عليه بالضبط. هذا فعليا. لما أنا أشوف زي كده أقول الحمد لله. يعني أقول للشخص هذا، أقول له يا أخي تحمد الله على بر أولادك فيك. يعني أنت ربيتهم صح وهم يبغوا يبروك، يعني أو يبروا أمهم أو أختهم، أو يعني إنه أكثر من شخص هو يبغى يكون المتبرع. يعني هو يعني ما هو بيعطي عضو، ولكن هو يعني يبغى يكون هذا الشخص. نعم. أكيد واجهت حالات يقول لك المريض هو رافض إنه أحد من أولاده، أبغى برا، أبغى من برا، أبغى من الجمعية. كثير أيوة، يعني كثير هم يعني أبغى أحد ما أعرفه. صحيح. هنا يجي دورنا في إني أنا لما مثلا يبلغوني يقول دكتور في كده كده كده، ويقول هو ما يبغى. طيب أنا أجلس معاه شخصيا أوضح له الموضوع، لأنه أحيانا الرفض يأتي يعني من المجهول. أوكي، بس خوفا. أبيه دائما الإنسان يخاف من المجهول. أنا أنا كيف أخلي ولدي يتبرع لي ولا لا؟ طيب أنا ما أقنعه، ولا أنا أوضح له الصورة فقط. ترى الموضوع 1 2 3 وإن شاء الله ما عليه ضرر، وإن شاء الله ما أدري مين. وفي ناس كتير تغير رأيها بعدين. شخصيا أنا ضد الزراعة خارج البلد إلا في أضيق الحدود جدا، لأنه الحقيقة برضو بنشوف مضاعفات كثير من الحالات اللي بتجي من الخارج. وأنا من الناس اللي الآن يعني بنشوف كثير من المضاعفات اللي بتأتي من الخارج، لأنه الاحتياطات والخطوات ما هي بالطريقة اللي إحنا بنتخذها عندنا هنا، أو بالصرامة اللي موجودة، أو بحرصنا على المريض. أنا بشتغل من حرصي على المريض، في الخارج بيشتغل من فائدته مع المريض، وهنا مرة تفرق المسألة. صحيح. كمان هذه نقطة يعني مهمة. حلقة مليئة بأحاسيس، مليئة بمشاعر، ومليئة أيضا بمعلومات. شكرا جزيلا لك على هذه الله الحلقة وعلى يسعدكم، هذه وشكرا المعلومات. لكم، يعطيكم العافية. يعطيك العافية. بكذا نكون وصلنا لختام حلقتنا في هذا الحوار الإنساني المهم، وعلى تسليط الضوء على هذا العمق وهذا معاني العطاء. شكرا جزيلا لكل اللي تابعنا في هذه الحلقة من بودكاست ملفات طبيب، المقدم من السعودية الألماني صحية. نرعاكم كأهل.